مرحبا بكم من جديد في هذه لا فيديو اللي غادي نحاولوا نتكلموا فيها على لا كونطابيليتي. غادي نديروا اون سيري باش نشرحوا لي كور ديال لا كونطابيليتي. دونك في هاد لا فيديو هادي غادي نتكلموا على لي طرافو دانفونتير او لي طرافو دو فان ديكزارسيس دو مانيير بلو سبيسيفيك. غادي نتكلموا على لي ستوك وعلى لي زامورتيسمون وشنو هما وكيفاش نديروا لا كونطابيليزاسيون ديالهم. دونك غادي نبداو في الاول ب لو بوركوا اولا علاش كنديروا هاد لي طرافو دانفونتير اولا لي طرافو دو فان ديكزارسيس. حنا من قبل اكيد غنكونوا تعلمنا دي نوسيون ديال لا كونطابيليتي جينيرال اولا ديال لا كونطابيليتي كورونت. هاد لا كونطابيليتي كورونت كتسجل ليا لي زوبيراسيون اللي تيدوزو في العام. لا كونطابيليتي كورونت ما كتكونستاتيش ما كتسجلش ليا لي موديفيكاسيون اولا لي شونجمون التغيرات اللي كيطراو على لو باتريمون ديال لونتربريز، على الثروه اللي كتمتلكها لونتربريز، بالاخص على الممتلكات ديالها لي بيان ا لون تيرم لي ماشين اكسيتيرا. لا كونطابيليتي كورونت ما كتسجلش ليا لي ديفيرونس اللي تيوقعوا اولا لي شونجمون اللي تيوقعوا في لا فالور ديالهم. ما كتسجلش ليا الا شريت un bien, مثلا un moyen de transport, un matériel de transport 12 عندي 3 ans. la comptabilité courante ما كتسجلش ليا لا ديبريسياسيون، يعني فقدان القيمه اللي تيطرا على هذاك لو بيان. هذه الحاجه الاولى علاش حنا اون بيزون دو طرافو دانفونتير. الحاجه الثانيه لا كونطابيليتي كورونت كتسجل ليا سور لا باز ديال لي دوكيومون. يعني اي حاجه بغيت نديرها انا محتاج لان دوكيومون، اون فاكتور، محتاج لان كونطرا، محتاج لشي حاجه على اساس ديالها غادي نسجل. دونك سكي سباس دون سيغتين زوبيراسيون، مثلا لي كونسوماسيون ديال لو ليليكتريسيتي، حنا عارفين ان لا فاكتور ديال لا كونسوماسيون ديال لو موا 12 ما غتوصلنا حتى للموا جونفي. دونك غنكونوا دخلنا في ان اوتر اكزرسيس، دونك ما كانش عندنا لو موين بور كونطابيليزي. دونك اون ا بيزوان ديفيكتوي دي زوبيراسيون دو ريغولاريزاسيون، واحد التعديلات في لا كونطابيليتي بور فير اون سورت كو هذيك لا كونسوماسيون ديال شهر 12 ما غاديش تبقى حتى العام الجاي عاد غادي تدخل، ولكن غندخلوا هذا العام. سي بوركوا اون ا بيزوان ديفيكتوي دي طرافو دانفونتير، دي طرافو في التالي ديال العام باش نديروا هذوك التعديلات. الحاجه الثالثه علاش اون ا بيزون دو فير لا كونطابيليتي ديال لانفونتير، حيتاش لا كونطابيليتي كورونت ما كتعتمدش في يعني لي زوبيراسيون كورونت ما كنخدموش فيهم واحد البرانسيپ ديال لا كونطابيليتي سميتو لو برانسيپ دو برودونس. هذا البرانسيپ دو برودونس على اساسه خاصنا نكونوا حذرين في لا فينونس ديالنا، في الماليه ديالنا. دونك ما كنسجلوش شي مدخول حتى كيتحقق، يعني ان بينيفيس ولا اون اونطري دارجون ما كنسجلوهاش حتى كتحقق. ولكن بالنسبه لي بيرت، بالنسبه للخسائر المحتمله كنسجلوها. لا بيرت بروبابل، خسائر محتمله كنسجلوها واخا مازال ما كايناش. دونك هادي ما غاديش نديرها في لا كونطابيليتي كورونت، ما غاديش نديرها تو طولون د لاني، ما غاديش نديرها وسط العام، كنسين حتى التالي د العام وتنكونستاتي سيغتين زوبيراسيون. دونك قلنا ما كنسجلوش في لا كونطابيليتي كورونت لي شونجمون اللي تيطراو في الباتريمون، لي ستوك كيفاش تيتغيروا اكسيتيرا، ما كنسجلوش هاد الشيء. ودابا حنا في لي طرافو دانفونتير غنسجلوا لي ستوك. ما كناش كنسجلوا لي موديفيكاسيون اللي تيطراو على لي بيان دورابل اللي كتمتلكهم لونتربريز. كل حاجه شريناها قيمتها كتضيع مع الوقت، ودابا غنكونستاتيوهم سو فورم دامورتيسمون. عليها غنقراو لي زامورتيسمون. قلنا حاجه واحده اخرى، لا كونطابيليتي ما كتعتمد كورونت، ما كنخدموش فيها لو برانسيپ ديال لا برودونس، ولكن دابا غادي نخدموه وغنكونستاتيو لي بروفيزيون. من بعد في الدرس ديال لي بروفيزيون غادي نشوفوهم دو مانيير ديتايي. حاجه واحده اخرى غادي نديرو لي ريغولاريزاسيون اللي قلنا التعديلات، حيتاش حنا في لا كونطابيليتي كورونت كنعتمدوا على لي دوكيومون لي فاكتور اكسيتيرا. الشيء اللي تيكري لنا في سيغتان كا واحد لي بتي بروبليم غادي نصاوبوهم اولا غادي نديروا التعديلات والتغييرات اللي خاصنا نديروها باش لي شارج ديال كل اكزرسيس يكونوا فيه ولي برودوي ديال كل اكزرسيس يكونوا فيه. غادي نشوفهم بلوس اون ديتاي في لا فيديو اللي غادي نتكلموا فيها على لي ريغولاريزاسيون. ولكن دابا غادي نتكلموا على لي ستوك ولي زامورتيسمون. بالنسبه لي ستوك، لا مانيير لي لونتربريز كدير بها لانفونتير كتسمى لانفونتير انترميتون. لانفونتير هو الجرد. لونتربريز كتحاول تحسب تو لي بيان اللي كاينين عندها في واحد لا دات ديتيرميني. سي بوركوا اون لابيل انفونتير انترميتون اولا لانفونتير اكسترا كونطابل اولا لانفونتير فيزيك. تنديروا الجرد المادي ديال لي مارشانديز اللي عندنا، لي ماتيير، لي فورنيتور، كل حاجه كنحسبوها.
هاد l'organisation comptable كنديروها مرة ما بين جوج ديال لي بيريود، عليها كتسمى l'inventaire intermittent ما بين واحد جوج ديال لي بيريود. دونك تنديروها في لا دات ديال l'inventaire اولا في لا كلوتور ديال l'exercice في لا فان ديال l'exercice. دونك مثلا في لو 31/12 في لاني ان في التالي ديال العام ان اولا لو ديبي ديال لاني ان بلس 1 نفترضوا ان ان هو 2020. دونك 31/12/2020 عندي واحد ستوك اولا le 1er janvier 2021. C'est la même chose في la comptabilité. La fin ديال هاد l'exercice بحال الديبي ديال l'exercice اللي جاي. دونك في هاد لا دات هادي عندي واحد لو ستوك تنسميوه لو ستوك انيسيال، وكندير دي زوبيراسيون وسط العام ديال دي زاشا اولا لا برودكسيون يعني الانتاج، هادو كيدخلوا ليا الستوك. الا شريت دي ماتيير دي فورنيتور اولا دي مارشانديز تنقدر ندخلهم للستوك، اولا الا انا نتجت شي منتوج تنقدر نحطو في الستوك. دونك هادو دي زوبيراسيون اللي تيدخلوا ليا للستوك، ولكن جي اوسي دي زوبيراسيون اللي تيخرجوا ليا من الستوك هما لي فونت المبيعات ولا كونسوماسيون الاستهلاك. دونك ملي تناخذ لو ستوك انيسيال وكندير هاد لي زوبيراسيون هادو في التالي ديال العام اللي هو لو 31/12 ان بلس 1 يعني العام اللي موراه. دونك في لا كلوتور ديال ليكزارسيس كنلقى ان نوفو ستوك تنسميه لو ستوك فينال، يعني هذاك الستوك اللي بديت به العام نقدروا نقولوا في لو 1er جونفي ان بلس 1 النهار الاول ديال ان بلس 1 ديال هذا العام هذا دخلت كان عندي ان ستوك زدت عليه ونقصت منه وعطاني ان ستوك فينال. دونك هذا تيتسمى ستوك انيسيال وهذا تيتسمى لو ستوك فينال. دونك هاد لي زوبيراسيون اللي طراو هنايا هما اللي تيديروا لي واحد التغير في الستوك. سي بوركو اون لي زابيل اون فارياسيون دو ستوك. دونك لا فارياسيون دو ستوك شنو هي؟ لا فارياسيون دو ستوك هي لي زونطري ديالي اللي تيجيني سوا من لاشا اولا لا برودكسيون تنقص منهم لي سورتي اللي تيجيوني سوا من لا فونت اولا لا كونسوماسيون. دونك هذه هي لا فارياسيون دو ستوك. دون اوتر مانيير الا شدينا لو ستوك فينال وبغينا نحسبوه شنو هو لو ستوك فينال؟ لو ستوك فينال هو لو ستوك انيسيال، لو ستوك باش بديت تنزيد عليه لي زونطري تنقص منه لي سورتي تعطيني ستوك فينال. دونك ستوك فينال هو ستوك انيسيال بلس لي زونطري موان لي سورتي. دون اوتر مانيير هادوك لي زونطري و لي سورتي، لي زونطري موان لي سورتي راه قلنا هما لا فارياسيون دو ستوك. دونك le stock final هو stock initial plus la variation de stock. Donc d'une autre manière شنو هي la variation de stock؟ هي stock final هو le stock au 31/12 n plus 1 le stock final moins le stock initial. stock final moins stock initial. donc هذه هي القاعده اللي نعقلوا عليها بالنسبه للكالكول ديال لي ستوك. la variation de stock شنو كتساوي stock final moins stock initial. كيفاش تنكونطابيليزيو؟ لا كونطابيليزاسيون تدوز دو سيت مانيير. d'abord je dois effectuer une opération ديال l'annulation ديال stock initial اللي هو البروميير ستوك ديال البروميير جونفي ان ديال الديبي اولا ستوك ديال لا فان د العام اللي فات راه هو نفسه داكشي باش ساليت العام اللي فات هو اللي كنبدا به هذا العام. دونك سوا غادي نقولوا ستوك ديال 31/12 ان موان 1 ديال العام اللي فات ديال لا فان د العام اللي فات اولا ستوك ديال الديبي ديال هذا العام سي لا ميم شوز. هذاك سميتو لو ستوك انيسيال. تنانولي كيفاش تنانولي؟ تنديبيتي لو كونت دو فارياسيون. هاد لي كونت دو فارياسيون كاينين في لا كلاس 6 بالنسبه لاي حاجه كنشريوها لي ماتيير لي فورنيتور لي مارشانديز اكسيتيرا واي حاجه كنتجوها لي برودوي فيني لي برودوي اون كور لي برودوي انترميديير هادو كاملين لا فارياسيون دو ستوك ديالهم تلقاوها في لا كلاس 7. دونك لو كونت دو فارياسيون سي سوا ان كونت دو لا كلاس 6 اولا ان كونت دو لا كلاس 7. و تنحط هنا لو مونطون ديال ستوك انيسيال. تنكريديتي الكونت ديال ستوك على حساب من ستوك عندي. سي ان كونت ديال لا كلاس 3 الا كان مارشانديز راه 3111 الا كان ماتيري فورنيتور اكسيتيرا. دونك تنكتب هنا لو كونت ديال ستوك وتنكريديتي لو ميم مونطون اللي هو لو مونطون ديال ستوك انيسيال. هذه تتسمى لانولاسيون ديال ستوك انيسيال. من بعد كندوز لون اوتر اوبيراسيون اللي هي لا كونستاتاسيون دو ستوك فينال. يعني دابا انا حيدت ستوك انيسيال ما بقاش داخل عندي في الحساب ودابا خاصني ندخل لو ستوك فينال نقول راه هو اللي كاين عندي دو مانيير كونطابل. دونك اللي تنديرو
هو العكس ديال لوبيراسيون ديال لانولاسيون. دونك غادي نديبيتي الكونت ديال ستوك على حساب من ستوك عندي، سي ان كونت لا كلاس 3 و لو مونطون اللي تنديرو هنايا سي لو مونطون ديال لو ستوك فينال، تنديبيتي المونطون ديال ستوك فينال و تنكريديتي لو كونت فارياسيون نفسو اللي ديبيتيتو هنايا. هنا جو لو كريديت بالمونطون ديال ستوك فينال، وقلنا ستوك الكونت ديال فارياسيون سي ان كونت ديال لا كلاس 6 اولا لا كلاس 7. دونك هذه هي لا كونطابيليزاسيون ديال لي ستوك بشكل بسيط. annuler le stock initial ou constater le stock final. هذوما les écritures. ندوزو دابا les amortissements. L'amortissement شنو هو؟ كما قلنا قبيله l'amortissement هو la dépréciation، هو la perte de valeur، هو ضياع ديال القيمه ديال شي حاجه ان بيان اللي لونتربريز كتمتلكو. دونك لونتربريز قلنا عندها واحد لي زارتيكل اللي تيكونوا في لاكتيف ايموبيليزي، هما لي بيان دورابل، هما لي زيليمون اللي تيدوزو عندنا مده طويله اكثر من عام، بحالاش مثلا لي ماشين، لو ماتيريال دو ترونسبور، لو موبيليي، التجهيزات ديال المكتب، لو موبيليي دو بيرو اكسيتيرا، لي انستالاسيون تكنيك اللي تيدخلوا في لوزين. هادشي كامل تيدوز عندنا اكثر من عام، لو ماتيريال دو ترونسبور اكسيتيرا. وحنا عارفين مثلا الا خدينا ليكزومبل ديال ان ماتيريال دو ترونسبور اولا اون ماشين شريناها هاد العام، تتكون عندها واحد لا فالور، هذيك لا فالور تنسميوها لا فالور دونطري. شنو هي لا فالور دونطري؟ هي بشحال تقامت علينا هذيك لا ماشين. مثلا شريناها ب 40,000 درهم، هذيك لا ماشين لا فالور ديالها مور عام نقصات. هي لا فالور ديالها في الاول دوزات عندنا عام نقصات، ابري 2 زون كتزيد لا فالور ديالها تنقص باش بالاستعمال بالتقادم بزاف ديال الحوايج. ابري ان نون عاوتاني اللي هي 3 سنين في المجموع دازت، لا فالور ديالها نقصات. من بعد دوزات عندنا العام الرابع، لا فالور ديالها زادت هبطات لدرجه ان لا فالور نيت ديالها ولات نول، لا فالور ديالها ولات صفر، ما بقات تساويه حتى شي حاجه. غادي نقولوا هذيك لا ماشين الي توتالمون امورتي، يعني داز عليها لامورتيسمون كامل. وفي هذه الحاله غتكون لا دوغي دو في ديالها هي 4 سنين، حيت دوزات عندنا العام الاول والثاني والثالث والرابع، وعاد لا فالور ديالها ولات زيرو. دونك كنقولوا هاد لي موبيليزاسيون، هاد لا ماشين لا فالور دونطري ديالها 40,000 بشحال تقامت علينا في الاول، لا دوغي دو في ديالها 4 سنين، امد الحياه ديالها 4 سنين، المده اللي كتعيشها 4 سنين، و درنا ليها واحد لامورتيسمون، واحد نقصان القيمه كل عام، ولا فالور نيت ديالها دابا يعني القيمه النهائيه ديالها وصلت لزيرو. عندي واحد لي نوسيون مهم نفهمهم ملي كنتكلم على لامورتيسمون، هي لا فالور دونطري اولا لا فالور دوريجين. عندي لو طو اللي تندير به لامورتيسمون خصني نكون عارف شنو هو، لا دوتاسيون اولا لانويتي خصني نكون عارف شنو هي، ايضا لو كومول دامورتيسمون اولا لامورتيسمون خصني نعرف شنو هو في لا كونطابيليتي، و la date d'entrée ou la date de mise en service ou la VNA. هادو دي نوسيون اللي خاصني نعرفهم. دونك لا فالور دونطري او لا فالور دوريجين هو بشحال كتقام عليا الحاجه. هاد لا ماشين هادي ما غناخذوش فقط الثمن باش شريناها، سي با سولمون لو بري داشا، غنهز لو بري داشا اور تاكس ديالها، غادي نزيد عليه تو لي فري اللي كنخسرهم قبل ما نبدا نخدم لا ماشين. سيتادير شنو؟ لي فري ديال لانستالاسيون، لي فري ديال الترونسبور، لي فري ديال لاسيورونس، هادو كاملين تيدخلوا في لا فالور دوريجين ديالها، في لا فالور دونطري. دونك لا فالور دونطري الا ما تعطاتش ليا وكان خاصني نحسبها، هي لو بري داشا بلس لي فري الاخرين اللي تيكونوا زايدين كما قلت اسيورونس، ترونسبور، فري دانستالاسيون اكسيتيرا. لي فري اللي نقدر نخسرهم مور ما نبدا نخدم لا ماشين ما تندخلهمش، بحالاش مثلا ما غندخلش لي فري دو فورماسيون للبيرسونيل، ما غندخلش لي فري ديال لا كونفيغوراسيون ديال لا ميزون سيرفيس، حيت هادوك تيتخسروا ابري ميزون سو طونسيون ديال لا ماشين مور ما نبدا نخدم لا ماشين. دونك ما غاديش ندخل هاد لي فري اللي تيجيو مور ما بديت كنخدم لا ماشين، مي سولمون لي فري اللي قبل ما نبدا نخدمها اللي تيدخلوا في الشراء ديالها، ترونسبور، فري ديال لانستالاسيون، فري ديال لاسيورونس، فري ديال لو ترونسبور ديالها، وزائد لو بري داشا ديالها اور تاكس. مزيان. دونك لا نوسيون ديال لو طو، لو طو باش كندير لامورتيسمون النسبه تيجيني من هاد لا دوغي دو في. دونك الا لا دوغي دو في ديال هاد لا ماشين اللي قلنا حنا دابا 4 سنين، دونك كل عام شحال تينقص منها؟ كل عام تتنقص لي ب 1 كار، بالربع اللي هي 1 سور 4.
وإلا بغينا نحسبوها اون بورسونتاج غادي نديرو 100 على 4 و100 على 4 غادي تعطيني 25%. دونك لو طو كيفاش تيتحسب هو 100 sur la durée de vie. 100 مقسومة على la durée de vie. 100 على 4 في الحالة ديال هاد لا ماشين غتعطينا 25%. إلا كانت la durée de vie ديالها 5 سنين 100 على 5 غتعطيني 20%. إلا كانت la durée ديالها 10 سنين 100 على 10 غتعطيني 10% etc. لا دوتاسيون أو لا نويتي هي القيمة اللي كتنقص كل عام. هاد لا نويتي كيفاش كتحسب تنشدو هاد لا فالور دونطري و تنضربوها فوا لو طو اللي عندنا اولا لا فالور دونطري تنقسموها على لا دوغي دو في. ولكن جينيرالمون تنشدو لا فالور دونطري اولا لا فالور دوريجين و تنضربوها فوا لو طو. الكومول دامورتيسمون هو المجموع اللي تينقص من هذيك لا ماشين ابري واحد لا بيريود ديوتيليزاسيون. الا رجعنا للكا ديال هاد لا ماشين هادي العام الاول قلنا لو طو دامورتيسمون ديالها هو 25%. دونك العام الاول غتكون نقصات ب 10000. دونك لا نويتي هي 10000. العام الثاني نقصات ب 10000. لا نويتي اولا لا دوطاسيون هي 10000. ولكن في العام الثاني الكومول دامورتيسمون المجموع ديال لي زامورتيسمون هو 20000. هو لا نويتي الاولى زائد لا نويتي الثانيه. في العام الثالث الكومول دامورتيسمون هو 30000. لا نويتي الاولى بلس الثانيه بلس الثالثه. في العام الرابع الكومول دامورتيسمون هو 40000. يعني نقصان القيمه اللي طرا عليها 40000. 10000 هنا زائد 2000 زائد 10000 زائد 10000. منين جاتنا 10000 قلنا هي 40000 مضروبه فوق لو طو دامورتيسمون اللي هو 25% في هذه الحاله. دونك لو كومول دامورتيسمون هو المجموع ديال لي زامورتيسمون، المجموع ديال لي زانويتي، المجموع ديال لا بيرت دو فالور اللي طرات لهذيك ليموبيليزاسيون. اون نوسيون اللي مهمه حتى هي لا دات دونطري اولا لا دات دو ميز اون سيرفيس. حنا باش نحسبوا هاد لامورتيسمون محتاجين لا دوري. ماشي ديما لونتربريز غتكون شرات هاد لا ماشين في الاول د العام. الا شريناها في الشهر الاول من العام يعني في الموا جونفي ديال جونفي غادي نقولوا في العام الاول لا دوري دوتيليزاسيون هي عام كامل، ولا دات دونطري ديالها اولا لا دات دو ميز اون سيرفيس هي لا دات اللي بدينا تنخدموها فيها. بعض المرات يقدر نشريو شي ايموبيليزاسيون في شهر واحد ولكن ما نبداوش نخدموها حتى لشهر جوج. دونك حنا في هذه الحاله غناخذوا لا دات دو ميزون سيرفيس ديالها هي شهر جوج. ديما تنديو على تنحسبوا لامورتيسمون من لا دات اللي تنبداو نخدموا فيه ليموبيليزاسيون اللي تتسمى لا دات دو ميز اون سيرفيس. دونك شريناها في شهر واحد ما بديناش نخدموها ولكن بدينا نخدموها في شهر جوج. دونك حنا لا دوري دوتيليزاسيون في العام الاول غتكون هي شهر جوج و3 و4 و5 حتى لشهر 12. وهذا الشيء هذا غيعطينا 11 شهر حيت بديناها من شهر جوج، شهر واحد ما كانش داخل. دونك هذه هي لا دات دو ميز اون سيرفيس اللي كتعطيني اون ايدي على لا دوري دوتيليزاسيون في كل عام. حاجه واحده اخرى مهمه اون ريمارك نديروها بالنسبه لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور. لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور شنو هما اي حاجه ماشي ماتيريال وتندير لها لامورتيسمون بحالاش لي فري ديال لا كونستيتيوسيون. اي حاجه داخله في هذيك لا كاتيجوري ديال لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور. واخا نكون شريتها في شهر ماشي تتشرا، واخا نكون خسرت ديك الفلوس في شهر 12 ما كنحسبش شهر واحد كنحسب العام كامل. دونك بالنسبه لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور ما تنديروش لي فراكسيون، ما تنديروش الاجزاء، تنخدم العام كامل. متفقين؟ دونك ابري غادي نشوفوا في ديكا كومون سا سباس. ولكن لا ماشين الى العام الاول خدمناها 4 شهور غادي نحسبوا لامورتيسمون ديال 4 شهور. لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور واخا يكونوا دخلوني لا دات دونطري ديالهم هي شهر 9 دونك نورمالمون راه بقاو عندي شهر 9 و10 و11 و12 اللي هي 4 موا، ولكن لا تنحسبوا عام كامل، تنحسبوا توت لان. هادشي بالنسبه لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور فيما يخص لا دات دو ميز اون سيرفيس او لا دات دونطري ديالهم ولا دوري اللي تندير بها لامورتيسمون في العام الاول. لا نونسيون الاخرى اللي خاصني نعرفها هي لا فالور نيت دامورتيسمون. لا فالور نيت دامورتيسمون هي شنو كيبقى ليا من ديك ليموبيليزاسيون مور ما كندير لها لامورتيسمون. دونك الا رجعنا ليكزامبل ديال لا ماشين ديالنا خديناها ب 40000 العام الاول نقصات منها 10000 هي لامورتيسمون ديالها. دونك لا فالور نيت دامورتيسمون ديالها هي هادشي اللي بقى اللي هو 30000. العام الثاني لا فالور نيت دامورتيسمون هي هادشي اللي بقى
اللي هو 20,000. العام الثالث لا فالور نيت دامورتيسمون هو هادشي اللي بقى 10,000. العام الرابع ما بقى والو، دونك لا فالور نيت دامورتيسمون هي صفر، لا في ان ا هي صفر. دونك من بعد ما شفنا هاد لي نوسيون هادو كاملين، لا فالور دونطري او لا فالور دوريجين، لو طو، لا دوتاسيون، لي زامورتيسمون، لا دات دونطري ولا دو ميز ان سيرفيس ولا في ان ا، غادي نشوفو دابا لابليكاسيون ديالهم اللي كتكون سو فورم ديال ان طابلو تنسميوه لو بلان دامورتيسمون. هذاك لو بلان دامورتيسمون كنديطايي فيه شنو تيطرا لي موبيليزاسيون في لا فان ديال شاك اني. وحنا قلنا ان لي فورمول ديالنا باش نحسب لانويتي اللي هي لا دوتاسيون، تنشد لا فالور دونطري تنضربها فوا لو طو نقسم على 100 وتنضربها فوا ام سور 12. ام سور 12 هي لو نومبر دو موا اللي عندي تنقسم على 12. كما قلنا اون ايموبيليزاسيون شريتها في شهر 7، دونك دوزات عندي شهر 7 و8 و9 و10 و11 و12، صافي 6 موا. دونك غنحسب لانويتي ديالها هي لا فالور دونطري فوا لو طو فوا 6 sur 12. دوزات عندي 3 شهور غادي نضرب فوا 3 sur 12. دوزات عندي 4 شهور فوا 4 sur 12. ولو طو ديالي كما قلنا هو 100 sur la durée de vie. l'amortissement او الكومول d'amortissement تيتحسب بحال لانويتي، ولكن ما تيكونش عندي لو نومبر دو موا sur 12، ما تيكونش هاد ام قل من 12، ولكن غنعتبرو ك اللي هي كبر من 12. يعني مثلا العام الاول غتكون الكومول دامورتيسمون بحال لانويتي، ولكن العام الثاني تنجمعوا بليزيور امورتيسمون. غنشوفوا اون براتيك كومون سا سفي. دونك غناخذوا ان اكزامبل ديال اون ماشين سميتها ا بي سي، شريناها في 2 في شهر 1 2020. لو كو داشا ديالها 50,000، يعني بشحال تقامت علينا 50,000. لا دوغي دو في ديالها 5 ans. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نصاوب هادشي سو فورم طابلو. الطابلو ديالي غادي نحط فيه لي بيريود، لا فالور دونطري، لانويتي، لامورتيسمون ولا في ان ا. لي بيريود حيتاش حنا شريناها في 2020 غدوز، غنبدا لي بيريود من 2020 وغدوز عندي 5 سنين. دونك عندي 2020 21 22 23 حتى ل 24، هذه هي 5 سنين ديالي. في العام الاول شحال لا دوغي اللي حنا خدمناها؟ شريناها من شهر 1، واخا يكون 2 فيه واخا يكون 28 فيه، شنو ما كان فيه تنحسبو شهر 1 كامل. مهم حنا شريناها في شهر 1، ما تنديوش على الايام، تنديو غير على لي موا. دونك شريناها في شهر 1 يعني راه خدمناها في شهر 1 حتى لشهر 12، يعني خدمناها العام كامل. دونك في هاد لا بيريود خدمناها ان نو، خدمناها عام كامل. لا فالور دونطري ديالها ولا لا فالور دوريجين هي 50,000، ما كتبدلش في الطابلو كامل. 50,000 هنايا. لانويتي كي غنديرو نحسبوها، خصنا نخرجو ان طو. لو طو دامورتيسمون كي غنديرو نخرجوه، غادي نشدو 100 ونقسموها على 5، غتعطينا 20%، 20%. 100 ديفيزي باغ 5 اللي هي لا دوغي دو في غتعطينا 20%. دونك كي غنحسبو لانويتي هي لا فالور دونطري فوا 20%. لا فالور دونطري هي 50,000 فوا 20%. و لو نومبر دو موا عندنا 12، نقدروا نضربو في 12 على 12 اللي هي 1، سي با لا بين نضربو في 1. دونك غادي نديرو لا فالور دونطري 50,000 مضروبه في 20 على 100 يعني 20%، غادي تعطينا 10,000. غادي تعطينا 10,000، 10,000. في العام الاول لو كومول دامورتيسمون راه بحالو بحال لانويت، يلا نقصات 10,000 دونك هي 10,000. حنا شريناها ب50 وهي نقصات 10,000، دونك لا فالور نيت اللي كتبقى هي 40,000. في العام الثاني حنا شريناها ب50، دوزات عندنا عام، لانويتي هي 10,000. الكومول دامورتيسمون هو 10,000 هذه القديمه زائد 10,000 جديده، اولا هي 10,000 هذه القديمه زائد 10,000 جديده تعطيني 20,000. دونك لي موبيليزاسيون شريناها ب50، ضاعت منها 20، شحال غيبقى؟ 30. لاني الثالثه هادشي ما يتبدلش، 50,000. لانويتي غنحسبوها د لا ميم مانيير غتعطيني 10,000. الكومول دامورتيسمون هو سوا 10,000 زائد 10,000 زائد 10,000 هي 30,000. 10,000 د العام الاول زائد 10,000 د العام الثاني زائد 10,000 د العام الثالث هي 30,000، اولا هي 20,000 اللي عندي هنايا في العام الثاني، الكومول ديال العام الثاني،
وغنزيد عليه لانويتي ديال العام الثالث غتعطيني 30000 وحنا شريناها ب 50 مشات منها 30000 اذا شحال غيبقى 20000 في العام الرابع غنكملو دو لا ميم مانيير غتبقى لينا 10000 هنا في العام الخامس لامورتيسمون كومولي ديالها هو 50 ما غيبقى لينا منها والو فاش كنوصلوا اون في ان ا ديال زيرو تنحبسو دونك هكا تنحسبوا لو بلان دامورتيسمون ديالنا لامورتيسمون كومولي كنت نقدر نحسبو مثلا في العام الرابع شنو غادي نجي ندير هي لا فالور دونطري 50 فوا 20% فوا 4 سور 12 في العام الرابع حنا استهلكناها 4 سنين بالشهوره هي 48 شهر مقسومه على 12 في 48 على 12 اولا فوا 4 يعني حتى 4 سنين غادي تعطينا 40000 سي لا ميم شوز هذا ان بلان دامورتيسمون سامبل ندوزو نشوفو اون اوتر ابليكاسيون غادي ناخد ليكزامبل ديال اون ماشين ا بي سي شريناها نهار 19 في شهر 9 في 2020 ولو كو داشا ديالها 60000 لا دوغي دو في ديالها 5 سنين حيتاش حنا شريناها نهار 19 في شهر 9 دونك حنا خدمناها شهر 9 كما قلنا ما تنديوش على لي جور خدمناها شهر 9 وشهر 10 وشهر 11 وشهر 12 يعني في 2020 شحال خدمناها 4 موا خدمناها 4 موا 4 شهور وهما السنوات ديالنا لا فالور دونطري ديالنا اولا لا فالور دوريجين هي 60000 ما غتبدلش غنحسب لا نويتي الاولى كي غندير نحسب لا نويتي الاولى لانويتي الاولى هي لا فالور دونطري فوا لو تو فوا لو نومبر دو موا سور 12 دونك هي 60000 فوا لو تو اللي هو 100 على 5 غتجيني 20% 20 على 100 اولا 0.2 سي لا ميم شوز وغنضرب فوا لو نومبر دو موا سور 12 وانا خدمتها بوندون 4 موا دونك غنضرب فوا 4 سور 12 غتعطيني 4000 دونك لا نويتي ديالي 4000 دونك الكومول دامورتيسمون بالنسبه للعام الاول هو 4000 لا في ان ا ديالي هي لا فالور دونطري موان لو كومول دامورتيسمون 60000 نقص منها 4000 شحال غتعطيني 56000 سي بون دونك في العام الثاني غنكمل دو لا ميم مانيير 60000 وفي العام الثاني راه عندي 12 شهر خدمتها العام كامل دونك غتجيني هي 60000 مضروبه في 0.2 غتعطيني هي 12 اولا 60000 مضروبه في 20 على 100 مضروبه في 20% غتعطيني 12000 دونك الكومول دامورتيسمون هو هذا 4000 غنزيدو عليها 12000 غتعطيني 16000 لا في ان ا هي 60000 موان 16000 موان هاد 16000 هنا غتعطيني 44000 وغنكمل دو لا ميم مانيير لي زانويتي غيبداو يتستابيليزاو وانا تنحسب الكومول تنجمع 16 زائد 12 اكسيتيرا دونك هنايا عندي 60 موان 28 تعطيني 32 ونكمل غادي هنايا تنكونوا سالينا 2024 اللي هي 1 2 3 4 حنا في العام الخامس وباقيه لينا 8000 من لا ماشين علاش باقيه لينا 8000 حيت حنا في العام الاول ما حسبناش اون اني كامله حسبنا غير 4 شهور دونك حنا راه مازال ما خدمناهاش 5 سنين ديالها حنا خدمناها 4 سنين و4 شهور وشحال باقيه لينا باش نكملوا 5 سنين يعني باقي لنا 8 شهور باش نكملوا هاد 12 شهر هادي دونك هذيك 8 شهور فين غنديروها غنزيدوها في 2025 غنزيدو اون اوتر لين باش عرفنا هنا 8 شهور حيت انا العام عندي فيه 12 شهر حيدت 4 شهور اللي كاينه هنايا بقات لي هنا 8 شهور خاصني نزيدها دونك كيفاش غنحسب لا نويتي هنايا 60000 غادي نضربها فوا 20% اللي هي 0.2 اولا 20 على 100 وغادي نضرب في 8 على 12 غادي تعطيني 8000 دونك الكومول دامورتيسمون ديالي هو 52000 زائد 8000 غتعطيني 60000 دونك لا في ان ا ديالي هي لا فالور دونطري لا فالور دوريجين اللي هي 60000 غنحيد منها 60000 اللي هو الكومول دامورتيسمون غتعطيني 0 دونك هذا ان بلان دامورتيسمون ديال اون ايموبيليزاسيون اللي شريناها او كور ديال العام ماشي في الموا ديال جونفي هاد لو مود هذا اللي تكلمنا عليه تيتسمى لامورتيسمون كونستون هذا لامورتيسمون كونستون
ولكن ما بين لي مود دامورتيسمون اللي عندي حتى لامورتيسمون ديغريسيف. غندوزو دابا لامورتيسمون ديغريسيف. لامورتيسمون ديغريسيف كما كتقول سميتو هو ان امورتيسمون اللي كيبقاو قيمته كتناقص من عام لعام حتى كنوصلوا لا فالور نيت دامورتيسمون اللي كتساوي لينا زيرو. دونك باش نابليكيو هذا الشيء هذا لو بلون دامورتيسمون تيكون على هذا الشكل هذا، مختلف شويه على لامورتيسمون كونستون. دونك تنحطوا لي بيريود بحال لامورتيسمون كونستون، كي من بعد الا عقلتوا في لامورتيسمون كونستون حطينا هنايا لا فالور دونطري، الوغ كو هنا غادي نحطوا لا فالور نيت دامورتيسمون اون ديبي دو بيريود. وحنا عارفين لا في ان ا هي لا فالور اللي بقات من بعد لامورتيسمون في العام الاول راها كتساوي لا فالور دونطري، في العام الثاني كتساوي لا فالور دونطري نقصنا منها الكومول دامورتيسمون ديال العام الاول، في العام الثالث كتساوي لا فالور دونطري نقصنا منها الكومول دامورتيسمون ديال العام الثاني اللي هو لامورتيسمون ديال العام الاول، لا نويتي ديال العام الاول بلس لا نويتي ديال العام الثاني اكسيتيرا. دونك غادي نشوفوا هذا الشيء هذا من بعد دو مانيير براتيك. ولكن واحد الحاجه مهمه في لامورتيسمون ديغريسيف هي نعرفوا شنو هو لو طول اللي غادي نخدموا، حيت الا شفتوا في هذا لو طابلو هذا عندنا une colonne ديال le taux dégressif وعندنا une colonne ديال les taux constants. دونك وحنا دائما كناخذوا comme taux retenu le taux الكبير فيهم. شنو هو le taux dégressif؟ le taux dégressif هو عندنا هنايا كيفاش كيتحسب، هو le taux constant fois un coefficient، وهذاك الكويفيسيون كيعتمد على لا durée de vie. دونك مثلا الا عندي une immobilisation une machine la durée de vie ديالها 4 سنين، لو طو دامورتيسمون العادي الكونستون هو 100 على 4 غتعطيني 25، والكوفيسيون ديالها غيكون هو 25 هو 1.5 باردون، الكوفيسيون هو 1.5 ودونك لو طو ديغريسيف غيكون هو 25%، 25 اللي خرجت لي من هاد الكاتخون 25% مضروبه ملتيبليي بار لو كوفيسيون اللي هو 1.5، يعني 25 غادي نضربوها في 1.5 غتعطينا 37.5%. وإلا كانت عندي اون ايموبيليزاسيون لو لا دوري دو في ديالها 5 سنين 5 ans، دونك لو طو كونستون غادي يكون هو 100 sur 5 اللي هي 20%، و لو كوفيسيون ديال 5 ans ها هو عندي 2، دونك غادي تجينا 20% اللي حسبناها على 5 ans، 20% مضروبه فوا 2 غتعطيني هي 40%. هكا كيتحسب لو طو ديغريسيف. وغادي نشوفوا دابا دو مانيير براتيك كيفاش كنديرو باش نحسبوا هاد لي طو، لو طو ديغريسيف و لو طو كونستون، وشنو هو لو طو اللي غادي ناخذو من بيناتهم كوم طو روتوني. قلنا حنا دائما تناخذو الكبير فيهم. دونك ناخذو هاد ليكزامبل هذا، عندي اون ماشين شريناها في 2 جانفي 2020 و لو كو داشا ديالها 50,000 وبغينا و لا دوري دو في ديالها 5 ans، بغينا نصاوبوا لو بلان دامورتيسمون ديغريسيف ديالها. دونك لو بلان دامورتيسمون غادي يكون بحال هكا، غادي تكون فيه لي بيريود وحنا شريناها في 2020، دونك غادي دوز عندنا 2020 2021 2022 2023 و 2024 اللي هي 5 ans ديالها لا دوري دو في 5 ans. لا فالور نيت دامورتيسمون في الديبي هي لا فالور دونطري، هي لا فالور دوريجين ديالها اللي 50، حيتاش ليموبيليزاسيون مازال ما نقصاتش القيمه ديالها باقيه هي. دونك هنايا في العام الاول قبل ما نبداو لا في ان ا ديبي ديال لا بيريود هي لا فالور دونطري 50,000. لو طو روتوني كيفاش غادي نديرو نحسبو لو طو روتوني؟ غادي نحسبو دابور لو طو ديغريسيف. لو طو ديغريسيف ديالنا تيساوي لو طو كونستون فوا ان كوفيسيون. دونك لو طو ديغريسيف ديالنا غنحسبوه على لا باز ديال الطو كونستون اللي هو 100 على 5، حيت لا دوري في 5 ans، وغادي نضربوه فوا لو كوفيسيون ديال 5 ans. لو كوفيسيون ديال 5 ans هي 2، دونك غادي تجيني 20% هنايا وغادي نضربها فوا 2 غتعطيني 40%. دونك لو طو ديغريسيف ديالي هو 40%. غادي نجي وغادي نحطو ماشي فقط في لا بروميير لين، ولكن غادي نحطو في الطابلو كامل، حيت هاد لو طو ديغريسيف ما غيوليش يتبدل. سي بون. دونك هذا لو طو ديغريسيف ديالي غنحطو بحال هكا. من بعد خاصني نحسب لو طو كونستون، و لو طو كونستون حنايا غادي نحسبوه على حسب لا دوري اللي باقيه ليموبيليزاسيون. دونك في العام الاول ليموبيليزاسيون لا دوري ديالها 5 سنين، مازال ما دوزات حتى شي حاجه. دونك لا دوري دو في ديالها شحال؟ في العام الاول لا دوري ديالها هي 5 ans.
دونك لو طو كونستون هو 100 sur 5 غادي يعطيني 20%. في العام الثاني غادي تتبدل، حيتاش غادي نشدو 100 وغادي نقسموها على 4. علاش على 4؟ حيتاش حنا ديجا كونسومينا عام، دونك شحال بقى لي مني داز عام؟ بقات عندي 4 سنين، دونك في لا لين الثانيه ما غاديش نحسب على 5 سنين، تنحسب غير على ديكشي اللي بقى. دونك بقات لي 1 2 3 4. في العام الثالث لا ميم شوز، باقي لي 3 زون. في العام الرابع باقي لي 2 زون. في العام الخامس باقي لي عام واحد. سي بوركوا جو ديفيز pour la première année par 5, la deuxième année par 4, la troisième année par 3, la quatrième année par 2 et la cinquième année par 1. وتنحسب لي طو ديالي هكا وتنحطهم في طو كونستون. C'est bon. Donc دابا بالنسبه ليا لو طو retenu هو لو طو الكبير ما بين هاد الجوج هادو. دونك بالنسبه لا بروميير اني جو كومبار لو طو الكبير هو لو طو ديغريسيف. دونك جو برون لو طو ديغريسيف ديالي وغنابليكي ماشي فقط في لا بروميير اني مي بون حتى في لا دوزيام وفي لا تروازيام، حيتاش في هاد لي 3 زون لو طو ديغريسيف راه كبر من لو طو كونستون. في العام الخامس والسادس تيولي لو طو كونستون كبر من لو طو ديغريسيف. دونك غنابليكي لي طو كونستون. دونك لانويتي الاولى كيفاش غنحسبها؟ غتكون هي 50000 فوا 40% كيما مولفين تنحسبوا لي زانويتي، غتعطيني 20000. والكيمول دامورتيسمون حتى لهنايا هاد لو كيمول سي 20000 اللي هي لانويتي ديالي. هذا هو لامورتيسمون جلوبال اللي طرا على ليموبيليزاسيون. La valeur nette d'amortissement في la fin ديال l'année هي 50000 moins 20000 غتعطيني 30000. دونك دابا غندوز لا دوزيام ان. في 2021 لا فالور اللي غنبدا بها ماشي هي لا فالور دونطري، ماشي 50000. هادشي مختلف على لو طابلو دامورتيسمون كونستون. دابا كناخدو لا في ان ا اللي خرجات ليا في العام اللي قبل اللي هي هادي. دونك هاد لا في ان ا 30000 تنولي تنحطها هنايا. دونك جو ملتيبلي بار 40% غتعطيني 12000. Donc le cumul d'amortissement غيكون هو 20000 plus 12000 32000. La valeur nette d'amortissement à la fin غتكون هي la valeur d'entrée هادي moins le cumul d'amortissement اللي هو هذا. La valeur d'entrée راه هي الاولى هي 50000، ها هي la valeur d'entrée هي لا في ان ا ديال العام الاول. غنحيد منها الكومول دامورتيسمون اللي هي 32000 وهادي اون فورمول عندنا راه حنا عارفين لا في ان ا هي لا فالور دونطري موان لو كومول دامورتيسمون. اولا هي دو نوتر مانيير، عندي اون اوتر ميثود باش نحسبها، هي لا فالور نيت دامورتيسمون ديال الاول ديال هذا العام اللي هي اللي بقات ليا من العام اللي فات، غنحيد منها لانويتي ديالي. دونك 30000 الا حيدت منها 12000 هي نفس الريزولتا بحال الا شديت 50000 اللي هي لا فالور دونطري وحيدت منها 32000. في لي دو كا غتعطيني 18000. في لي دو كا غتعطيني 18000. تقدروا تاكدوا من لي كالكول. دونك هادو دو فورمول نقدر نخدمها اللي بغيت فيهم. دونك سوا لا في ان ا ديال لا فان كتساوي في ان ا ديال لاني بريسيدونت موان لانويتي، اولا لا في ان ا ديال لا فان كتساوي لا فالور دونطري هي 50000 moins le cumul d'amortissement. La troisième année, la même chose, on a la VNA, on a هادي, je la multiplie par 40%, غتعطيني une annuité ديال 7200. Le cumul d'amortissement هو 20 زائد 12 زائد 7200 اولا 32000 plus 7200 غتعطيني 39200. و la valeur nette fin la même chose عاوتاني غادي ناخد la valeur nette début moins l'annuité اولا la valeur d'entrée initiale ديال العام الاول moins le cumul d'amortissement غادي تعطيني 10800. 10800 غادي نحطها comme valeur nette d'amortissement début ديال 2023. ولا je prends en considération هاد لو طو ديالي حيتاش 50% كبر من 40%. دونك غناخد 50% هنايا. دونك 10800 غادي نضربها فوا 50% غادي تعطيني 5400. 5400 دونك الكومول دامورتيسمون غيجيني هي 39200 plus 5400 ça donne 44600 et la VNA à la fin c'est les 10800 moins 5400 ou bien 50000 moins
44 600 c'est la même chose غتعطيني 5400 c'est normal 5400 تلاحظوا هنايا ان les annuités غيوليو ليا constante 5400 je multiplie par 100 غتولي ليا 5400 بحال اللي قبل منها حيتاش هنا بدينا تنخدموا لو طو كونستون دونك حيتاش خدمنا لو طو كونستون لانويتي غتبقى هي ما غتبقاش ديغريسيف هنايا كنشوفوا لانويتي غاديه وكتصغر elle se dégrade هنايا دونك من 20000 ل 12000 ل 7200 après زاد تصغر حتى ل 5400 ولكن elle sera constante في les deux années اللي هما هنايا غتبقى 5400 والcumul d'amortissement 44600 plus 5400 ça donne 50000 ou bien sûr la VNA à la fin هي 5400 moins 5400 ou bien 50000 moins 50000 c'est soit la VNA fin moins l'annuité ou bien la valeur nette d'amortissement début اللي هي ديال la valeur d'entrée ديال la première année ça correspond à la valeur d'entrée moins le cumul d'amortissement يعطيني 0 donc هكا تنحسبوا le plan d'amortissement ديال l'amortissement dégressif غناخدو un autre exemple إلا عندنا مثلا la machine ABC ولكن ما شريناهاش في le mois de janvier في le début ديال l'année شريناها في le mois 9 le 19/9/2020 le coût d'achat ديالها 60000 و la durée de vie ديالها 5 ans donc les taux constants ديالنا كيفاش غادي نحسبوهم حيتاش قلنا ليطاب الاولى تنحسب لو طو ديغريسيف حنا دابا عارفين لو طو ديغريسيف كيفاش تنشدو لو طو كونستون تنحسبوه هو 100 sur 5 تعطيني 20% je multiplie par le coefficient ديال 5 ans اللي هو 2 ها هو الكوفيسيون ديال 5 ans 2 غتعطيني 40% هاي 100 sur 5 ça donne 20 je multiplie par le coefficient اللي هو 2 غتعطيني 40% je l'applique هنا في لو طو ديغريسيف في الطابلو كامل سي بون من بعد غندوز نحسب لو طو كونستون لو طو كونستون ديالي تنحسبو ديما على لا دوري اللي باقيه لي موبيليزاسيون غادي تعيشها في ليكزامبل اللي قبل كنا شفنا انه كل عام تنحسب لو طو وانا تنقسم على 100 sur 5 في الاول 100 sur 4 من بعد 100 sur 3 100 sur 2 100 sur 1 هادشي علاش حيتاش لي موبيليزاسيون كان باقي لها في الاول 5 سنين حنا يلاه شريناها من بعد ما دوزات عندنا عام بقات لها 4 سنين من بعد ما دوزات عندنا عام اخر بقات لها 3 سنين اكسيتيرا دابا سا سغا ان بو ديفيرون علاش حيتاش كنتكلموا على اون دوري بارسيال فيها لي موا دونك خاصني نحسبها اون برونون ان كونسيديراسيون لي موا دونك لو طو كونستون الاول حنا يلا شرينا لي موبيليزاسيون باقي عندها 5 دونك غتجينا 100 sur 5 ça donne 20 باين سي كلير 100 sur 5 ça donne 20 في العام الثاني en 2021 بغينا نحسبوا l'amortissement ولكن حنا في العام الاول on l'a utilisé que 4 mois دونك شحال بقى لي موبيليزاسيون دابا غنبداو نديرو لو كالكول ديالنا بلي موا دونك عندي هنايا نورمالمون هي 5 ans لا durée de vie ديالها لا durée de vie ديالها 5 ans كما قال لينا في لي دوني ودوزات عندي 4 شهور ديال العام الاول علاش 4 شهور حيت سي لو موا 9 دوزات عندي لو موا 9 10 و 11 و 12 صافي 4 موا في العام الاول دونك 5 سنين شحال من شهر دارت غنمولتيبليي 5 فوا 12 حيت كل عام فيه 12 شهر 5 فوا 12 سافا دوني 60 غتعطيني 60 الا حيدت منها 4 شهور غتعطيني 56 موا 56 دونك هاد 56 منين جات سي لو نومبر دي موا اللي باقيين كيفاش عرفناهم حسبنا لو نومبر دو موا اللي كاينين في 5 ans هي 60 حيدنا منهم لي 4 موا اللي عندي هنايا دونك شحال عطاتني 56 دونك لو طو كونستون ديال العام الثاني ماشي هو 100 sur شي حاجه هو 1200 حيت دابا غنحسبوها بلي موا دونك هي 12 فوا 100 هي 1200 وهاد 1200 غادي نقسموها على 56 1200 على 56 عطاتني 21.43
في العام الثالث 56 غنحيدو منها 12 حيت زاد مشى عام. حنا دابا ما بين 2021 و 2022 من 56 غنحيدو عام غتعطيني 44 غنحيدو 12 موا 56 ناقص 12 غتعطيني 44 دونك 1200 على 44 غتعطيني 27.27 et je continue de la même manière le taux constant ديال العام الرابع هو 1200 على 32 علاش 32 هي 44 حيدنا منها 12 عطاتني 37,5 وغندوز لا 5e année لا 5e année غنحيد 32 غنحيد منها 12 غتعطيني 20 دونك 1200 sur 20 عطاتني هنا 60% وانا مازال ما كملتش واخا عندي 5 لين 1 2 3 4 5 5 لين ولكن حنا عارفين فاش تكون عندي اون دوغي بارسيال في العام الاول ما كاملش عام سي جوست دي موا تنضطروا نزيدو عام باش نكملوا ديك لي موا ما تنزيدوش العام كامل تنزيدو غير لي موا اللي ناقصين دونك تنديرو 12 موان 4 غتعطينا 8 كما شفنا في ليكزارسيس الاول ديال لامورتيسمون كونستون دونك تنخدمو دو لا ميم مانيير دونك دابا شحال من شهر باقي لي فاش حيدت غنشد هنايا كان عندي قلنا 20 غنحيد منها 12 ديال العام هذا غتبقى لي 8 دونك غنقسم 1200 على 8 تعطيني 150 سي بون دونك لي طو ريتونو ديالي شنو غيكونوا 40% pour la première année 40% pour la deuxième 40% pour la troisième علاش حيتاش ديما هنايا 40% راه كبر من لو طو كونستون 40% كبر من 37,5 دونك غناخدو 40 حتى هنايا ابري ولات لي 60% هنا غناخد لو طو هذا 60% كونستون ماشي لو طو ديغريسيف وعاوتاني هنايا سي 150% حيتاش لو طو كونستون كبر من لو طو ديغريسيف مزيان باش غنحسب لانويتي الاولى هي 60,000 فوا 40% وما ننساش راه عندي غير 4 موا دونك غنضرب فوا 4 sur 12 دونك 60,000 فوا 40% فوا 4 sur 12 عطاتني 8,000 وغنكمل لو كالكول ديالي دو مانيير نورمال تنحسب بلي طو ديالي كيما شفنا في ليكزامبل اللي قبل دونك الكومول دامورتيسمون هو 8,000 لا في ان ا هي 60,000 لا فالور دونطري موان الكومول دامورتيسمون 6,000 غتعطيني 52,000 غنحطها هنايا غنحسب على 52,000 غندير 52,000 فوا 40% ما عنديش لي موا دونك غنخليها بلا ما ملتيبليي فوا 12 sur 12 سي لا ميم شوز بحال واحد دونك 52,000 فوا 40% تعطيني 20,800 20,800 تعطيني 20,800 غنزيد عليها ال 8,000 باش نجمع الكومول دامورتيسمون تعطيني 28,800 et je calcule là la valeur nette d'amortissement ديال la fin اللي هي la valeur d'origine 60,000 moins le cumul d'amortissement اللي هو 28,800 ou bien c'est la valeur nette d'amortissement ديال le début هادي moins l'annuité اللي هي 28,800 اللي هي 20,800 pardon غتعطيني 31,200 وتنكمل de la même manière 31,200 fois 40 etc. je fais les calculs de la même manière كنوصل لهنا عندي 60% donc je multiplie par 60% غتعطيني 6,000 etc. من بعد فاش غنحط 4492 هنايا 0.80 je multiplie par 150 ما خصنيش ننسى ان عندي غير 8 mois دونك غادي ندير هاد لا في ان ا ديبي فوا 150% fois 8 sur 12 غتعطيني 4492,80 donc le cumul d'amortissement هو هذا الكومول ديال لاني بريسيدونت بلس هاد لانويتي غتعطيني 60,000 ولا في ان ا هي la VNA début moins l'annuité تعطيني 0 ou bien c'est la valeur nette d'amortissement début moins le cumul d'amortissement غتعطيني 0 وهكا تنحسبوا l'amortissement dégressif ديال قبل ما نبداو نتكلموا على لا كونطابيليزاسيون غادي نشوفوا لا بالانس وغادي نحاولوا نفهموا لي فالور اللي تيكونوا في لا بالانس لا بالانس هو ان دوكيومون كونطابل اللي تيعطيني pour chaque compte اللي خدماتو لونتربريز من لا كلاس 1 تاع لا كلاس ديال لي برودوي و لي كلاس ديال ريزولتا اكسيتيرا تيعطيني لو ديتاي ديال شاك كونت و لو سولد ديالو واش ان سولد ديبيتور ولا ان سولد كريديتور دونك عاده لا بالانس تتكون parmi لي دوني
وتيخصني نحاول نجبد منها certaines valeurs. خصني غير نفهم هادوك لي فالور حيتاش بعض المرات تيعطيني اون بالونس افون انفونتير وبعض المرات اون بالونس ابخي انفونتير. دونك الا كانت لا بالونس افون انفونتير، دونك هاد لي فالور اللي تيكونوا ديال لي زيموبيليزاسيون ديال لا كلاس 2 بحال كونستركسيون ماتيريال دو ترونسبور والموبيلي، راها لي زيموبيليزاسيون اللي عندي كاملين اللي شريتهم وسط لاني ان كاملين دون استثناء. واخا مازال ما درتش لانفونتير حيت انا ما تنسانيش لانفونتير باش نكونستاتي لونطري. هاد لي زيموبيليزاسيون الا انا شريتهم الا انا دخلتهم راه elles font partie من هاد لي سولد هادو. مزيان. دونك هاد ماتيريال دو ترونسبور داخل فيها كاع لو ماتيريال دو ترونسبور اللي عند لونتربريز من نهار بدات حتى لاني ان، حتى هاديك الشيء اللي شراتو وسط لاني ان راه داخل. مزيان. بالنسبه لي زامورتيسمون سي ديفيرون حيتاش لامورتيسمون سي ان طرافاي دانفونتير. دونك هاد لامورتيسمون هذا اللي عندي ديال لي كونستركسيون اللي هو 144000 اون بالونس افون انفونتير، داخل فيها لامورتيسمون ديال هاد لي موبيليزاسيون من نهار شريناها، لامورتيسمون توتال ديال لي كونستركسيون كاملين من نهار شريناهم حتى لو 31/12 n-1، حتى لو 31/12 n-1 ماشي n. ركزوا معايا علاش ماشي ان، حيتاش انا مازال ما درتش لانفونتير ديال لاني ان باش يكون داخل لا نويتي ديال لاني ان في هاد لا فالور. دونك مازال ما دخلتش. يعني هاد 144000 سي كوا؟ سي لا فالور دي زامورتيسمون ديال لي كونستركسيون من نهار شرينا لي كونستركسيون حتى لو 31/12 n-1 العام اللي فات. حيتاش لامورتيسمون ديال هاد العام مازال ما درناش. علاش مازال ما درناش؟ حيتاش سي لا بالونس افون انفونتير، مازال ما درناش لي طرافو دانفونتير، مازال ما حسبناش لي زامورتيسمون. متفقين؟ هاد لو ستوك اللي عندي هنايا ديال 1,485,000 هذا سي لو ستوك انيسيال، سي لو ستوك انيسيال. علاش مازال ما درناش لانفونتير باش نحطو لو ستوك فينال؟ اولا هو سي لو ستوك فينال دو لاني باسي، حيتاش حنا عارفين ان لو ستوك فينال ديال لاني ان موان 1 هو لو ستوك انيسيال ديال لاني ان. لو ستوك اللي ساليت به ان موان 1 هو اللي كنبدا به ان. دونك هادو جوست دي زانفورماسيون باش نكون عارف الا كانت لا بالونس افون انفونتير هادشي اللي كاين. الا كانت لا بالونس ابخي انفونتير ça change. الا كانت ابخي انفونتير دونك هادو ما كيتبدلوش، سي توجور لا ميم شوز. لي زيموبيليزاسيون داخلين فيها لي زيموبيليزاسيون كاملين اللي شريناهم حتى اللي شرينا في لاني ان راهم داخلين. وبالنسبه لي زامورتيسمون هذا سي لو كومول دامورتيسمون حتى لاني ان كلشي. وهذا تيولي هو لو ستوك فينال حيتاش هو لو ستوك ديال لو 31/12 ان وحنا راه درنا ديجا لي طرافو دانفونتير. Donc, c'est juste pour commencer à faire la différence mais la balance avant inventaire ou la balance après inventaire. Nous d'abord la comptabilisation. Comment ça va se passer? بالنسبة les dotations, les immobilisations, on les constate de cette manière. C'est un débité ou un compte qui se met DEA, dotation d'exploitation aux amortissements de l'immobilisation concernée. Quand matériel de transport, dotation d'exploitation amortissement du matériel de transport, quand matériel de bureau, matériel de bureau, ou le compte راكين في la classe 6. وتنحط هنايا في le montant ديال l'annuité ديال العام اللي انا خدام فيه. ولا date تتكون toujours le 31/12 n على حساب العام اللي انا خدام فيه. Et je crédite le compte amortissement de l'immobilisation concernée ou تيكون toujours un compte de la rubrique 28. تيكون دائما ان كونت اللي بادي ب 28، ان كونت د لاكتيف اللي تينقص ليا من هذا لاكتيف هذا. اي بيان سور لو مونطون تيكون لو مونطون ايكيفالون لا نويت. فاهمين؟ دونك هادشي هادي هي لا مانيير باش تنكونستاتي لي دوتاسيون. الا بعت اون ايموبيليزاسيون عندي دي زيكريتور. اون اكريتور كدار في لا دات د سيسيون في النهار اللي بعت لا سيسيون ديموبيليزاسيون هي البيع ديال اون ايموبيليزاسيون. الا بعت اون ايموبيليزاسيون في لا دات ديال لا سيسيون
تنديبيتي الكونت اللي تخلصت به، يقدر يكون ان كونت ديال لا بنك 5141 اولا الكونت ديال لا كيس 5161 اولا الكونت 3481 تيتسمى créance sur cession d'immobilisation. Créance sur cession d'immobilisation. هذا كاين في لا كلاس 3 الا بعتها لان كليون اولا لشي واحد ا كريدي. الا بعتها ليموبيليزاسيون بعتها ا كريدي. الا تخلصت فيها سي سوا بنك سوا كيس اكسيتيرا لي كونت ديال لا تريزوري كاينين في لا كلاس 5 بعتها ا كريدي. راه تنخدم لو كونت 3481 ديال لا كلاس 3 تيتسمى créance sur cession d'immobilisation. وتندير هنا بري د سيسيون الثمن ديال البيع. Le prix de cession. Et je crédite un compte qui s'appelle produit de cession ou تنكمل بالimmobilisation et ma produit de cession du matériel مثلا des immobilisations corporelles pardon ou là des immobilisations incorporelles ou là على حساب وهاد لو كونت كاين في لا كلاس 7 في البوست 751 وتنزيد نكمل لي كونت وتنكريديتي لو بري د سيسيون. هاد ليكريتور تنديرها في لا دات د سيسيون. الا قال لي راه ما درناش هاد ليكريتور في لا دات د سيسيون كنزيدها في لو 31 12 حيت نسات ما داتش في لا دات د سيسيون. وفي لو 31 12 عندي دي زيكريتور خاصني ندوزهم. اول حاجه خاصني ندوز لا دوتاسيون كومبليمونتير. بيان سور انا بعت ليموبيليزاسيون هاد العام غتكون دوزات عندي اون بيريود تنحسبها. الا بعتها باغ اكزومبل في الموا 5 غنحسب لو موا د جونفيي وفيفريي ومارس وافريل ومي 5 شهور دوزاتهم عندي. الا بعتها او كور ديال الموا 5 بعتها او كور ديال الموا 7 غنحسب 7 موا. بعتها او كور ديال الموا 12 غنحسب عام كامل. دونك تنشد هاد لا دوغي وتنحسب لا دوتاسيون بلي فورمول اللي شفنا من قبل لا فالور دونطري فوا لو طو ديال لامورتيسمون فوا لا دوغي اللي دوزات عندي 5 sur 12 ولا 7 sur 12 على حساب. ديما تنحسب شنو دوزات عندي ماشي داكشي اللي بقى في العام. الا بعتها في الموا 9 راه دوزات عندي 9 موا سي بون. و جو كونستات هاد ليكريتور هادي لا ميم جو ديبيت هاد لو كونت دوتاسيون ديكسبلوطاسيون زامورتيسمون ديال l'immobilisation concernée تنحسب لا نويتي هنايا je crédite l'amortissement بلا نويتي et je continue. موراها je constate l'amortissement في الديبي وتنحط هنايا الكومول d'amortissement من نهار شريتها حتى لنهار بعتها. تنحسب الكومول d'amortissement من نهار شريتها حتى لنهار بعتها. تنحسب لا دوغي شحال د الشهورة في العام الاول اللي شريتها فيه وشحال من عام كاين الوسط وشحال د الشهورة كاين ديال العام اللي بعتها فيه وتنحسب الكومول d'amortissement بلي فورمول اللي عندي. je débite un compte ديال لا كلاس 6 البوست 651 سميتو valeur nette d'amortissement des immobilisations كاين corporel incorporel etc على حسب لا ناتور د l'immobilisation وتنحط هنا لا valeur nette d'amortissement اللي هي شنو la valeur d'entrée moins le cumul d'amortissement غنحطها هنا. et je crédite le compte ديال l'immobilisation ديال لا كلاس جوج سميتها matériel de transport ولا matériel industriel ولا installation technique matériel du bureau على حساب الكونت. je le crédite pardon هنا ماشي المونطون ديال لا نويتي ولكن je le crédite بلا valeur d'entrée. هنا c'est pas la nuitée c'est la valeur d'entrée. وهكا تنكون دوزت لا كونطابيليزاسيون ديال لي زامورتيسمون وهذا هو الكور ديال لي ستوك و لي زامورتيسمون.